أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك بأن الحمد لا إله إلا أنت يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا خير الوارثين يا أرحم الراحمين يا سميع الدعاء يا الله يا الله يا الله يا عالم يا سميع يا عليم يا حليم يا ملك الملك يا ملك الملك يا ملك يا سلام يا حق يا قديم يا قائم يا غني يا محيط يا حكيم يا مخفي يا معطي يا مانع يا محيي يا مقسط يا حي يا قيوم يا أحد يا أحمد يا حمد يا رب يا رب يا رب يا وهاب يا غفار يا قريب لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أنت حسبي ونعم الوكيل واسم الله تعالى الأعظم الذي إذا سئل به أعطى وإذا دعي به أحجاب وإذا دعي به أجاب اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم
بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد